هنعمل النهاردة مع بعض 17 كيلو كسور صابون جليسرين. ولو انت عايزة تعملي كمية اقل من الاول تقدري تفتحي فيديو صابون الجليسرين في 5 دقايق، ده بيبقى كيلو واحد بس. اول حاجة اخدت 2 كيلو حمض الشمع، ونزلت بيهم في حلة ستانلس ستيل كبيرة، وضفت عليهم كيلو جليسرين، وهضيف وراهم كيلو كمان من حمض الأوليك، ووراهم هضيف المونوبروبولين جلايكول، وده 5 كيلو و400 جرام. طبعا ضفتهم على كذا مرة يعني عشان ما عنديش وعاء بالوزن ده. وبعدين عايزه اقول لكم على تريكايه دلوقتي. انا جمدت زيت الجوز هند في التلاجة، اللي هو هستخدم 3 كيلو زيت جوز هند. ليه بقى؟ علشان عقبال ما حمض الشمع يدوب الزيت الجوز الهند بتاعي لونه ما يغمقش، يعني يبقى بيدوب بطيء، لان طبعا حمض الشمع بياخد وقت على النار، فده ممكن يخلي الزيوت تغمق شويه. وهنا بقى ايه، في هتشوفوا كمان شويه كده ايه سسبنس كده حصل. ان انا لما اشتريت الحله دي، المفروض البياع اللي بايعها لي قال انها بتشيل 20 كيلو، بس اكتشفت انها بتشيل اقل. فكان يعني سسبنس فظيع، هتشوفوا دلوقتي. كنت مرعوبة طبعا للكمية ما تقضيش، واغرم بقى كل الخامات دي. دلوقتي انا نقلت الحلة على النار، وبفضل اقلب لحد ما تدوب. طبعا هتاخد وقت في الاذابة لان الكمية كبيرة، يعني الكمية يعني اخدت حوالي يعني تلت ساعة، نص ساعة الا 5 دقايق، حاجة كده يعني. وعلشان اعمل محلول هيدروكسيد الصوديوم، طبعا كمية كبيرة برضو، فعملته في حلة صغيرة. كيلو و900 جرام مية مقطرة، وبنزل فوقيهم بهيدروكسيد الصوديوم 976 جرام. وما تقلقوش، في اخر الفيديو مكتوب بالعربي كل المقادير عشان تاخديها سكرين شوت براحتك خالص. وهنا زي ما انتم شايفين كده انا بشتغل بالايدين، معلش الكادر مش حلو قوي، بس عايزه عشان ما رضيتش اقطعه عشان اوريلكم ان انا الايدين بيكونوا شغالين في وقت واحد، لان هنا درجه الحراره مهمه جدا جدا جدا، عشان لازم انزل وهي سخنه جدا عشان يحصل التصبن ومبقاش فيه بواقي من هيدروكسيد الصودا. مشكلة بقى ان زي ما انتم شايفين كده الحلة يعني على حركرك، ويعني كنت مرعوبة مرعوبة مرعوبة. يعني الواحد شغال في ظروف خطر جدا هنا، يعني حاسة ايه ان الاسعاف مفروض يكون واقف. وبفضل اقلب اقلب طبعا، وانا كنت مرعوبة جدا لان زي ما انتم شايفين الحلة مليانة على الاخر. وفي اللحظة دي قررت ان انا استنجد بحلة اكبر عندي، ومع الاسف انا ما عنديش حلة اكبر غير الحلة بتاعة المخللات. فاضطريت انقل الصابون بتاعي عشان اكمله بقى، وانزل ببقية المذيبات في الحلة بتاعة المخلل زي ما هتشوفوا دلوقتي. يعني رعب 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 وانا بقلب فعلا يعني. الحمد لله انا كنت لابسة جاكيت طويل شوية نسبيا يعني. مش قادرة اقول لكم بعد كده بقى كمية الصابون اللي وقع على البوتاجاز وبهدل الدنيا بقى وعقبال ما عرفت انضفه، نضفته بسكينة كده زي السكينة بتاعت اللي هي بتاعت المحارة. بيطقشط كده من على البوتاجاز الصابون. ابتدي بقى بفضل برضو مش قادرة اشيل ايدي خالص لغاية لما الهيدروكسيد الصوديوم بتاعي كله يدوب. حتى في يعني جزء بسيط قوي لو انتوا شايفين من زيت جوز الهند ما دابش، بس بيدوب في درجة حرارة الهيدروكسيد الصوديوم. اهم حاجة بس الشمع يكون داب، بس يعني هي فتفوتة بس اللي ما دابتش، وبتدوب دلوقتي في درجة حرارة هيدروكسيد الصوديوم. وكله هيتصبن الحمد لله. بس طبعا هي لحظات مرعبة.
مرعبة ان انا اكون اخسر الخامات، ومرعبة ان انا اتعور يعني اتحرق. وببتدي بقى انزل بقى شوية شوية كده في الحلة التانية. استعنت كده في الاول بس بمصفى، علشان في حاجات على الوش ما كانتش متصبنه كويس، فطبعا دي ممكن تعمل مشاكل، وكان لازم انقل عشان الحق انزل بالمذيبات. وهنا بنزل بالمذيبات بتاعتي، بنزل ب2 كيلو سوربيتول متدوب فيهم كيلو بتاين، كيلو كوكو بتاين اللي هو المعزز الرغوة. وبقلب، الحمد لله عدت بسلام، ويعني وطلع ناجح جدا. واللون على فكرة مش غامق كده، هو غامق كده علشان الحلة كبيرة وكمية ضخمة جدا يعني. لكن هو طلع الحمد لله المرة دي ناجح جدا. وفي الاخر دلوقتي بضيف عشان نعلي الشفافية، ضفت 400 جرام من التراي ايثانول امين. اللي فيه تركيتين هنا بقى. التركية الاولانية اللي قلت لكم عليها اللي هي بتاعت زيت جوز الهند، ان هو ينزل مجمد على الاخر عشان ما يغمقش. والتركية التانية ان انا قللت نسبة السوربيتول علشان يبقى صلب اكتر يعني. فبدل ما استعمل 4 كيلو سوربيتول استعملت 2 كيلو سوربيتول، يعني استخدمت تقريبا 10%. انتوا لو حسبتوا المجموع بتاع الصابون كده في الوصفة، هتلاقوه 19 كيلو إلا. بس هو طبعا بل ما بيتبخر وبيتطبخ وكده نزل بقى تقريبا 17 كيلو ونص او 18 كيلو إلا يعني في كيلو بيروح في الطهي يعني. وببتدي بقى ايه احط العلب بتاعتي على الميزان، واوزن كيلو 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 كيلو. وكل الكمية دي هكمل بيها بقى بقية الوصفات بتاعتي اللي بالاضافات اللي انتوا عايزينها. في حاجات كتير قوي ما عملناش اللي بالاسيدز، اللي بالسلسليك اسيد ولا بالكوجيك اسيد ولا اي حاجة. ودي المكونات بتظهر قدامك اهي، خديها سكرين شوت. وللأجانب أنا كاتبالكم من الأول خالص في كل مرحلة المقادير. وبرضو للأجانب هكتب في صندوق الوصف المكونات. وشايفين الشفافية، أنا النص ده كنت عاملاه في القالب المستطيل وقطعت منه عشان اختبر منه كمان واوريكم الرغوة علشان نقطع الشك باليقين. الرغوة رهيبة جدا جدا جدا، شايفين؟ والشفافية عالية موت. بس هي فعلا كانت النهاردة يعني مغامرة جامدة جدا. يعني كنت هزعل قوي لو كان لو كان جراله حاجه. دلوقتي انا نزلت بالبي اتش على الصابونه نفسها، بالرغم ان انا المفروض انزل في الرغوه علشان في ناس يقولوا لا في الرغوه لا دي فيها ميه مش لا ما الصابون هو الرغوه. وهنا لما نزلت في الرغوه بي اتش بتاعي 9. وطبعا الصابون ده تقدري تدوبيه وتضيفي الاضافات وتستعمليه على طول. شايفين الشفافية رائعة رائعة رائعة. ومن المتوقع ان انت لما تيجي تدوبي الصابون ده وتضيفي له اضافات هتلاقي البي اتش نزل تاني. وكمان معلومة تانية، لو انت عايزاه شفاف اكتر بتدوبيه وبترجعي تجمديه تاني بيزيد الشفافية اكتر من كده كمان. وهعيد تاني، لو انت عايزة تعملي كيلو واحد بس هترجعي الفيديو صابون الجليسرين في 5 دقايق. لو انت عايزة تعملي 5 كيلو هترجعي الفيديو صابون الجليسرين في 5 كيلو.